عليكم، مرحبا بكم معنا هنا toujours في اثاث ثقه. أزول فلاون، اثاث ثقة كيما عودتكم، نتوما طلبتونا وحنا كنا ان شاء الله نكونوا عند الطلب تاعكم. اثاث ثقة عاود رجعت لكم بالصالون انيق، اسم على مسمى. الانيق هذايا خدمناه 7 places، فيه deux places séparées bien sûr، وعندك deux places هذا séparé، وعندك هنايا deux places، وعندك trois places. الانيق هذا خدمناه الله يبارك ما شاء الله، تحفة تحفة كما قلت لكم، اسم على مسمى. الانيق هذا خدمناه بال tissu Galaxy. Galaxy هذا فيه deux modèles، deux couleurs، رانا نخدموا فيه ومتوفر pour le moment، راه متوفر. كما يقول لك غير الطالب تاعكم، انتم اللي طلبتونا، وحنا ان شاء الله نقدروا نوفوا كما يقول لك لو كان شوية من الطالب تاعكم باش نكونوا عند حسن الظن تاعكم. اثاث ثقة كما عودتكم، جبت لكم هذا الصالون، قلنا لكم من صنع محلات اثاث الثقة. هذا الصالون مخدوم بال anti-tache Galaxy، خدمنا له هنايا ال jeté تاعو، درناه لكم هاوليك deux modèles، حاب يقول deux كيما يقول لك séparé، جهة بال tissu تاعو والجهة خدمناها كامل بالريش. هذا الثقة toujours مش صحابكم، و toujours راهو قاعد بالسومه القديمة، السومه تاعو راهو ب 19 مليون و800، وفيه مساعدة ان شاء الله، ونتهلاو في ال client، toujours تلقاو اسفل الشاشة. هذا الثقة كيما عودتكم خدمتكم الصالون كامل bien fini، واي مشكل راني نقولها لكم ونعاودها لكم، سواء راني نقولها لكم par فيسبوك ولا par انترنت ولا par على المباشر. حاب يقول لك اليوم كي تجي عندي المحلات اثاث ثقة في القليعه ولاية تيبازا، راني نقول لكم كي يهبط حنا نعاودوه لكم، كي يقطعوا لك الجيران حنا نعاودوه لك، كي يقطعوا لك ولادك حنا نعاودوه لك، وحنا كيما نقول لك رانا هنا باش نخدموكم، باش نفرحوا بكم، باش نوقفوا معاكم. اثاث الثقة واش راهي تقول لكم؟ عندنا كيما يقول لك خدمنا لكم في الصالون هذا، درنا لكم toujours وين في المحل تاعنا، les clients تاعنا كي يجوا يشوفوا الديكور تاع الصالون، الديكور هذا خدمناه لكم بالعاني باش يكون عندكم des idées في ريسانكم، حاب يقول باش تقدر تخدم صالون يشبه له، وحنا ça fait plaisir باش نفرحوا بكم. هذا الثقة درت لكم article مع الصالون هذا، واش خدمت لكم؟ درت لكم طابله في ال rond بها بولادها، حاب يقول 4 pièces كلش فيها طابله وثلاثة ولادها فلواتر. هذه كانت ديال 35، درنا لها عرض خاص ب 32 فيها مساعدة bien sûr في اثاث ثقة. اثاث ثقة جابت لكم table gigante تشبه للطابله باش نماريو لكم، درنا لكم هذا ال modèle table gigante كانت دير 28، درنا لكم 24 ومازال فيها مساعدة. toujours اثاث ثقة درت لكم bahut و table de coin، هذه argenterie de coin. bahut هذايا فيه 180 على 60، bahut flou hêtre massif حاجة شابه. هذا كان يدير 98، درنا له 93، رانا دايرين له remise ثاني. argenterie de coin، argenterie de coin flou hêtre toujours، هذا nouveau modèle غير ما صورناه لكم déjà، درنا لكم عليه déjà كما يقول لك les photos et tout. هاوليك مخدوم toujours ب le hêtre، حاجة كما يقول لك نقية، le hêtre حاجة solide، وفي طاجيرات هنا deux étagères، فيه هنايا deux كيما يقولوا deux clés باش تفيرميو على الولاد et tout. هذا كان يدير 42، بعنا حتى ب 39 باش نصالح les clients تاعنا. حنايا الفايدة تاعنا كي ال client تاعنا يكون يعرف ويفرح. واش نقول لكم toujours في اثاث ثقة، اثاث ثقة معودتكم جبنا لكم table téléphone، حاب يقول guéridon، table téléphone هذه دارت 650، راهي بال remise حاجة شابه ما شاء الله. اثاث ثقة كيما عودتكم اتصلوا بينا، abonnez معنا. والله فرحت انا مشيت الولاية ولاو يقولوا لي شفناك وعرفناك باللي انت هو اللي دير فلوس مو. ماذا بكم نتوما زيدوا اتصلوا بينا، بكم اللي وليت معروف، بكم اللي تولوا تعرفونا. سلام.